المعلم صحي. تسلموا لي يا اخواتي. يا جدعان نكبس يا جدعان. شكرا لكل الناس اللي بتدعمنا والله. شكرا لكل الناس اللي واقفه معانا. تسلموا حبيبي يا اسطوره. تسلمي يا دكتوره، منوره الدنيا. حبايب قلبي منورين. بصوا يا جدعان، هنا كده حطينا رمان بلي اهوت، تمام، بقطع الحديده ده كده التاسيس بتاع الموتوسيكل. بعد كده بقى نخش على المرحله بتاعه الجدون، وبعد كده هنخش على المرحله بتاع الموتوسيكل، الموتور بتاع الموتوسيكل يمين وشمال، وبعد كده اخش على الشلته، وبعد كده الرفارف. يعني هنجيبه مع بعض واحده واحده ان شاء الله. طبعا بياخد شغل من الموتوسيكلات، بتاخد شغل يعني عموما. منورين يا جدعان.